عيني صحة ان شاء الله. اليوم اسوي لكم الشيخ محشي. هسه انا اليوم هسه هذا كملته وهذا سويته هسه. هسه راح، نعم، هذا راح اخليه وياه. هسه اليوم شيخ محشي. شو متابعيني، هسه هذا كله راح اصممه، راح اخليه ويا لحم ويا تمن، اسوي الشيخ محشي. نشوف هسه هذا صار اللحم قصدته. شوفوا اللحم شلون صار. شوفوا متابعيني، لا ماكينة لا شيء. وهذا اللحم معاكم شيء بالضبط. هذا اصبع، هذا تم اصبع، تم اصبع، هذا معونه، هذا تم اصبع. هذا امكان دبس رمان، مو اللي احنا نخليه دبس رمان، بس احنا خلينا دبس رمان، هذا شيء قليل. وهذا اصبع معونه، هذا اصبع، هذا اصبع، هذا اصبع. فهمت علي؟ هسه راح احمدها بالمعجون، البهارات، الكاري والكركم والملح وشطة حار وشوية دبس رمان. وهذا اصبع يسمونه اصبع تمر على قولتهم، هذا اصبع. هسه راح ادب على هسه انا كملت عندي هذا متابعين، شوفوا كملته. هسه باعوني، هسه انا شو اسوي؟ راح اذب عليه. شوفوا متابعيني، هسه باعوني، وهذا كل شيء كامل، اللحم مثل وياه كل شيء وياه. هذا صباع همسة بعد صباع، شوفون هذا صباع هسه معوني، هذا صباع. وهذا شوفون شلون صار. بسم الله الرحمن الرحيم. شو صار معي كبد. معكم الشيف ابو ضياء. اليوم شيخ محشي سويتكم، وهذا الشيخ محشي واقول شوفوا شلون صار. وهذا هم عندي هنا باذنجان، وهذا عندي، وعندي هذا فلفل، وهذا شلون صار. هذا مكوناتي، هذا كلها كملتها. ومعاكم الشيف ابو ضياء على قناة تيك توك يوتيوب الفن.